يا الكحيحه اللي لا خاطيها لينا. هذا هو الرزق الاخوان، وهذا ما يمشي هذا صافي الجبل وقع فيه الازمة. انا شحال قلت فيها؟ 119. محمد، محمد، جماعة هذه شحال باقي خص من الوزن؟ 134، 119، 131، باقي خاص 116 ياك. 1 2 3 4 5 6 7، وهاد الثامنة فين؟ يلا خليكم فين وما تمشوا فين، وتبعوا معنا المراحل. صباح الخير عليكم خوتي المشاهدين، كي صبحتوا مزيان بخير هانيين. نتمنى من الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم جينا نشاركوا معكم ان شاء الله، يمكن هذا اخر طلب ديال الزيتون، حيت هذا هو، هذه هي يمكن الفيديو غيكون فيه نهاية طلب الزيتون. المهم جينا نشاركوا معكم الاخوان، واحد السيد طلب 500 كيلو غنعمروها له ان شاء الله، وغنشاركوا معكم المراحل ديال الطحين. كما كتشوفوا معايا الاخوان دابا الزيتون الاكثرية فيها غير احمر ولا كحل. وهذا الطلب الاخير اللي غيكون ان شاء الله غنختموا به نهاية الموسم ديال الطلبات ديال الناس ديال الزيتون ان شاء الله. الا باقي شي واحد مرحبا به الاخوان. المهم الكمية ما محدودة باقا دابا، باقي البركة وصافي. المهم اللي باغي شي حاجة باغي يطحن، مازال ما طحن باغي الزيتون الاخوان، هذا هو رقم الواتساب ديالي، واللي باغي الزيت هو مرحبا به. المهم الاخوان عمروا له 500 ديالو، دي 500 كيلو ان شاء الله. شوفوا تبارك الله ما شاء الله جوده الزيتون، نعمروا له 500 كيلو ونشاركوا ونكملوا معكم الفيديو ان شاء الله. يلا خليكم معنا ما نمشيو فين على ما نعمروا الزيتون، حيت باقي خصنا نعمروا خناشي بزاف، حيت الكمية بزاف 500 كيلو خاصها ما شحال الخناشي، 10 خناشي واقيلا. يا بسم الله يا بسم الله زين. راسي واسي خايش واسي 134. اجي تزيد لي هنا بين 134، اجي بشوية بشوية وبين الوزن شحال فيه 134 الاخوان. هذه رجع بحال خلو جا دقه دقه وبالماء عقلوا الاخوان معايا على الوزن 134. هذه نقيدوها باش ما نساوهاش. هذه 134. زين خصنا نجيبو 500 نيشان. نجيب شوية من هنا بين 119. هذه فيها 119 الوزنه هذه، خصنا نجمعوها الاخوان 500 في الحساب. اجي معايا مني هادشي. شحال فيها؟ 131. 131. نجيب شوية من هنا داير بين 131. فين الهروي؟ بخير صاحبي يا صاحبي، ضروري اخي مورا. انا شحال قلت فيها؟ 119. 131. يعطيك فسخان ولا شحال هذاك سبيلو تمام سبيلو ها؟ ارتقي سري 100 200 300 300 ونص. محمد، محمد، جماعة هذه شحال باقي خص من الوزن؟ 134، 119، 131. شحال باقي خاص؟ شحال؟ 384 ديال المجموع. 84 خاص 116. 116. باقي خاص 116. باقي خاص 116 ياك. اجي عمار معايا، اجي زيد لها شويه، اجي. باغي تساقي نطرجه. لا، اجي اجي يا انور. ما كرهناش يبقاو الموسم الزيتون على دور العام هذا. الاخوان، دابا الزيتون كيرفه المنطقة كلها بالصغير بالكبير، كيكون عندنا الراوج في المنطقة ملي كيكون الزيتون. يا الكحيح اللي لا خاطيك علينا، هذا هو الرزق الاخوان، وهذا ما يمشي هذا صافي الجبل وقع فيه الازمه، صافي صافي. هذا هو الحبيب الاحباب اللي عمر الديور بالزيت. الصباح ضرب ليا البلدي على الصباح، اسبيلو رافي جيب الخير كله مع هذا اللي لا خاطئ. يلا هيز. هذه وقفه هاي باش نكملوا العمر. شد لي خالتي، شد لي شحال هنا؟ 100 110 110، هنا كاين 110 الاخوان، خصنا نكملوا 116. نضرب 116 كل. بس بس. اجي زيد، اجي زيد باش هذه 116 الاخوان، جا بحال الله. المهم الاخوان كنبغيو نشاركوا معكم كلشي راس بين فين. اي حاجة كنوزنوها كنبغيو نصوروا معكم. حنا عارفين الحبايب تايقين فينا والناس تايقه فينا، ولكن انا كيعجبني نشارك اي حاجة نشاركها لل client ديالي اللي باغي يطحن عندي، اي وزنه نشاركها باش حتى انا كنكون هاني وهو كيكون مرتاح. واخا هو يقول لي ما صورش، انا عزيز عليا نصور باش نبين للناس كلشي ونبين للناس الحقيقة واللي لا يحشمنا مع اي واحد الاخوان. المهم السيد الاخوان الصباح صيفط لي الفلوس ب 500 كيلو، باش يصيفط لاخ اخر الفلوس وما يعرفه ما والو، يصيفط لاخ الفلوس. هذا راه كنز من عند الله، الحمد لله اللي لا خاطي علينا الناس واللي لا خاطي علينا المحبين ديالنا، راه اجر، راه واحد المحبة كبيرة، راه كتفرح ملي كتلقى الناس كتثق فيك وكتعامل معاك وكتصيفط لك الفلوس. هذه راه كافيه الاخوان، هادشي اللي ربحنا مع المواقع التواصل الاجتماعي، ما بغينا والو، بغينا على المحبة ديال الانسان. هز مع الراس. ها يما حبيبه، يما باقا تبعنا الخدمة تاع لا غرساي. كاينين 1 2 3 4 5 6 7، ها الثامنة ثاني 8 12 الاخوان. هذه 500 كيلو. دابا غنهبطوا ان شاء الله المعصره باش نعصروها، وان شاء الله كملوا معايا الفيديو باقي ان شاء الله نشارك معكم شحال غيعطي ديال الزيت. ضروري الاخوان خصنا نشاركوا معكم شحال غيعطينا ديال الزيت باش نصيفطوها لمولاها ان شاء الله. دابا غنديماروا ال Claas باش نعاودوا ان شاء الله الى La Graveserie، حيت باقا تبعنا تقريبا واحد 8 كيلومتر ديال طريق الماكينة، ونستناو الدور ديالنا في المعصره. تقريبا كندوز النهار اخوتي مع ال client. دابا الصح شوية الماكينة مرخوفه، تقدر تهود دابا في العشية كون طاح. اما في الاول كان الاخوان كيبقى الزيتون يومين وانت في الماكينة، عاد كنلحقك النوب. يلا خليكم فين وما تمشوا فين، وتبعوا معنا المراحل. Goodbye. لا عاد كنزيد الباب عاد. الباب. عاشو تفضل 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 زيد ايه جيب واحد كيفاش الامين؟ ها؟ شو المدرسة؟ واش دخل؟ لا جيت عند اجي جيت عند زيد زيد شوية شوية اجي ندير اجي طابع جاتني القذافيه الصراع جاتني السخفه على شوف امي اجي طلع لا السطح ممنوع، السطح ممنوع، السطح. لا. زيد شوية الماء في السطح، زيد. لا، زيد. باقي شوية الماء في السطح، عطية. اجي بس السطح معمر ساليته. دابا الاخوان سالينا، سرجينا الزيتون ديالنا في الطوموبيل. دابا ان شاء الله في طريقنا الى مدينة غفساي، الى المعصره. ما عنده تسلم ولا عنده السعودي ولا عنده فحصي ولا عنده مير اسمك. وتحياتي لك يا عمي الصديق. دابا وصلنا يدانا ان شاء الله. دابا غنشبروا الطريق ديالنا، طريق السلامة لجميع الشيافه. خليكم معنا تنجيبوا الزيت ولا من نوصلوا الماكينة، لا لقينا كيفاش كنصوروا في الماكينة ان شاء الله غنشاركوا معكم في الماكينة. يلا bye bye.